السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقتنا النهاردة مميزة جدا لأني أنا اخترعت إن إزاي أطهو اللحوم على المقلاية مع البصل فقط من غير ولا ذرة ماء، ومش بس بالفرن، لا على النار. أول حاجة نجيب اللحمة حمرا عادي، ملح وفلفل فقط، بصل توم، ما فيهاش أي تأليف. بقوم مولع عليها النار شوية عالي لغاية ما يبقى فيها مية. بعدين بقوم مغطي عليها لغاية ما البصل ينزل كل ميته، بعدين بوطي عليه بيستوي وبدينا الشكل الرهيب ده والطعم المسكر من البصل المكرمل. أسيبكم مع الصور، وفي حاجة في آخر الفيديو ياريت تنتظروها، بس ما تنسوش تدون اشتراك، تفعيل زر الجرس واللايك، تدعموني بالتعليق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسيبكم مع الصور دلوقتي.